الخير عليكم حبيباتي احبائي، معكم شيوة وصفات ام رانيا. اليوم جبت لكم فيديو خفيف ظريف ان شاء الله يفيدكم. يعني حبيت نشارك معكم هذا الفيديو يعني للافاده لا اكثر. هنا جبت لكم هذه الوصفه يعني للسعله. اللي عنده سعله يعني بزاف قويه ويعني مالغري يشرب الدواء ولا شرب سيرو وما نفعتوش، حنجيب لكم هاد الوصفه اكيد يعني حتنفعكم. كما كنتوا تشوفوا انا عندي حبه قارص وعندي القرنفل. نبدا نغز فيها كما كنتوا تشوفوا بالموس من الجوانب تاعها، ونبدا نرشق فيها حبيبات تاع القرنفل. يعني صدقوني هاد الوصفه بزاف نفعتني، يعني نفعت الام تاعي. يعني ما عندها بزاف تاع هاد الأيامات، نطلب منكم يعني تدعوا لها بالشفاء. يعني عياتها بزاف هاد الساعلة، ومالغري تشرب الدواء والسيرو كيف نصحوني بهاد الوصفة هادي. كنت ديجا درتها لها، ماشي هادي أول مرة، سيتها الخطة اللي فاتت كي شتا نفعتها ونقصت عليها يعني من الساعلة هاديك. حبيت يعني نوري لكم هاد الوصفة لعل وعسى يعني أي واحد يعني تنفعوا ويديرها، وان شاء الله تستفيدوا منها وتدعوا لي بالخير. كما قلت لكم نبدا نغص في الحبات تاع القرص بعد ما نكونوا غسلناها مليح. نبدا نغص فيها كما شفتوها بهذه الطريقه، ونحي لها من الجناب. هنا كنت قشرتها يعني بزاف، نتوما حاولوا يعني ما تنحوش من الفوق مليح. ورشقوا فيها كامل هادوك الحبات تاع القرنفل. من بعد انا حنديرها في كسرونه كما كتشوفوا، ندير لها قيس كاس تاع ما. فوالا ندير لها قيس كاس تاع ما، وندير لها 2 مغارف تاع كبار تاع سكر. يعني 2 مغارف حتى 3 مغارف، يعني على حسب الكاس تاعكم الا كان كبير صغير. هنا نتوما عينكم يا ميزانكم، بصح من بعد حتشوفوا كيفاش حتولي. هاد الخليط يولي شغل كي السيرو، يعني يولي كي السيرو ويتقال معاكم شويه. على هذيك انا قلت لكم يعني 2 مغارف حتى 3 تاع سكر، مع كاس تاع ما كبير، وتوجور مع هاد الحبه تاع القرص والقرنفل، وخلوها تغلي كما قلت لكم حتى يتقلص الحجم تاعها ويولي كي السيرو. فوالا كما كتشوفوا نخليها انا تغلي مليح، من بعد حنوريها لكم كيفاش حتكون بالقوام تاعها. كما كتشوفوا حبيباتي، هاي لك بعد ما غليتها مليح، هذا هو القوام تاعها اللي خرجت عليه. انا كما كتشوفوا ثقيل بزاف. هنايا هاد الوصفات تشربوا يعني مغرف في الليل قبل ما ترقدوا، مغرف يعني ما تشربوش موراها مباشره الماء. كما كتشوفوا نجيب هاد البلاره هادي تاع الدجاج بعد ما كنت عقمتها وغسلتها مليح وعقمتها بماء سخون. انا حندير الحبات تاع القارص لداخل ونفرغ عليها داك السيرو، ونخلي الحبات القارص لداخل، يعني باش تقعد توجور تطلق في داك اللوغو تاعها، ويعني تعطينا فعاليه اكثر واكثر. نقول لكم حبيباتي ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه يعني وتفيدكم ان شاء الله. وما تنساوش حبيباتي، الا عجبكم الفيديو ديروا عليه جيم وتعليق شباب، وشاركوا في قناتي وفعلوا الجرس باش يلحقكم مني كل جديد. ونقول لكم يعني كل مريض ربي يشافيه باذن الله. وان شاء الله تعجبكم الوصفه وتستفادوا عليها. نقول لكم بقاو على خير، باي باي.